لك مين وصل؟ لأول مرة زوجة نيكولا معوض وابنته في ET بالعربي. تعمل اللي بدها اياه. أكثر من 1700 ممثل تقدموا لدور النبي إبراهيم في فيلم His Only Son، والاختيار وقع على نيكولا معوض ليجسد هالشخصية. ومن أيام قليلة تم إطلاق الفيلم في أمريكا، وسريعا قدر يحقق نجاح كبير. ما كنا متوقعين هالقد ياخذ نجاح بامريكا، يعني هو نزل هالاسبوع طلع الثالث على شباك تذاكر بال box office الامريكي، يلي هو انجاز كثير كبير من وراء Dungeons and Dragons و John Wick، يلي هن فيلمين اخذين blockbusters ميزانيتهم كثير عالية. وبالامس كان موعد اطلاق هالعمل في صالات السينما في لبنان، و ET بالعربي رافق نيكولا بهاليوم. نيكولا، خبرنا شوي قد ايه مبسوط بهذا ال movie اليوم عم ينعرض ببيروت، وهذا بيعتبر انجاز كممثل لبناني. كثير سعيد اول شيء انه هذا الفيلم عم ينعرض هون. بدي اشكر بيريتوس، ايزاك فهد وسام لحود، لانه هن اللي جابوا حق توزيع الفيلم بلبنان، واي كانت ويت من بعد ال weekend لما بلش ينعرض بامريكا. كثير سعيد رح ينعرض هون. ونيكولا كثير محمس ليعرف ردة فعل الجمهور العربي على هالعمل. فيلم اذا بدك اكثر شاعري، يعني اكثر الافلام يلي رايقة، يلي الايقاع تبعها بطيء نوعا ما، يلي بخلوك اكثر تفكر بحالك وبحياتك وبفوتك بهذا ال mood، يعني هيك مثل trip لذيذة. بتخيل الناس اشتاقت شوي ترجع تشوف افلام تخليك تفكر بحالك وبحياتك وترجعك شوي على الارض، عكس الافلام اللي ايقاعها كثير سريع وفيها كثير اكشن. ونحن وعم نحكي مع نيكولا وصلوا اللي كان ناطرهم، ولأول مرة عبر ET بالعربي رح نتعرف عليهم. لك مين وصل؟ وصلت عائلته لنيكولا وال baby. Hello, how are you? Good, how are you? Hi, hi. اليوم عبر ET بالعربي بدنا نتعرف على بنته لنيكولا finally. هالعائله ال family. شو بدك Hi. اليوم؟ كنت ناطرهم انت؟ اكيد كنت ناطرهم. بتعرف انا اليوم بعدنا واصل من امريكا، فكتير نهارنا، كنت عم خبرك تحت الهوا قد ايه نهارنا كان، بدنا الميكرو من هلا في مستقبل، قد ايه نهارنا مشروع كان نجمة. مضغوط. ايه ايه جدا، مشروع نجمه هول الاثنين يعني. شو حياتي. بتقولي لنيكولا اليوم؟ I am incredibly proud of him. عن جد. It's unbelievable. قد ايه العائلة بتعطيك push نيكولا بحياتك؟ العائلة اكيد هي كل شيء بحياتي، هي الدعم الاول والاخير. حبت ET بالعربي كثير. كثير. هن اذا بدك المرفق او البور يلي دائما انا برسى عليه واللي بيعطيني push لقدام اكيد. بنتك شكلها مشروع زميلي لنا، ايه؟ ما بعرف والله، هي مصرة. بتعمل اللي بدها اياه. بتشبهك كثير. ايه بس عيونها مثل امها، بتخيل. ايه بس ايه فيها شبه مني، مزبوط. و personality نيكولا. Personality. شخصيتها مثلي كثير. Hi mommy, say hi. Give kiss. Mwah. وإلى جانب عائلته، الكثار من زملاء نيكولا تواجدوا بهاليوم ليدعموه ويشجعوه، من بينهم جابرييل يمين، ستيفاني عطالله، ويورغو شلهوب. يورجو، شو بتقول اليوم لنيكولا هيك باطلاق الفيلم بلبنان؟ بدي هني من قلبي، انا بهنيه على كل اعماله اصلا، على كل هالتطور اللي عمله بفترة سريعة بلبنان وبالعالم العربي، وهلا على صعيد international. يعني عمل هيئته ضخم وقصة ضخمة، قصة ابراهيم بالعهد القديم. الحلو انه بتجمع كل الاديان السماوية، يعني which is هلا بدنا شيء يجمع مش يفرق. وبكل عمل بيجمع وما بيفرق، تقلى شمعون بتكون من أول الحاضرين. بدي له نيكولا ألف ألف مبروك، نحن فخورين فيك، نجاحك هو نجاحنا. وقد حلو إنه بهالظروف الصعبة اللي عم نمرق فيها بلبنان قدر فنان من لبنان يجيب الأضواء على لبنان وننطل للوطن العربي لنحكي عن إبداع ممثل لبناني اللي هو وصل للسينما الهوليودية. فألف مبروك نيكولا، أنت اجتهدت، أنت تعبت، أنت وصلت، بيلبق لك.